موجود؟ عامر انت ليش ما تسوين عملية ليزك علشان تتخلصين من النظارة؟ خاشة جمال عيونك. أمي أبوي أخوتي مدرستي فشلي. يعني يحسون أن أنت مكانة أمهم. بنتك جود أكبر مني، لا تقعد تصغر بناتك. ما أدري الوحدة إذا حبت هالأيام قالوا أحبها مش عندها مصلحة تبي شيء. بس إذا خالتي قولي لي متى بتخطبيني؟ أنت إيش تبيني أيه؟ البيت تعذرت. خالتي سمعيني، ترى أبوي يقول السايق تحت أمرك أنت والوالدة. نسيت إنه باكر زواجنا؟ لا ما نسيت، يعني أقدر أنسى هاليوم أنا؟ مشعل وأنا أدري هو ما يدري عني، بس الحب حلو. كلنا ملينا ندور على حب وعاطفة، صارت نفسيتنا مرتبطة بكلمة واحدة، يا تصعدنا فوق كلش ولا أنت تزعلينا يا حياة، يا تنزلنا تحت. أقول يا بنات في موضوع مهم بكلمكم فيه، موضوع يخص واحدة منكم. فتحوا باب. سمعيني بتقولين وين كنتي مودي اختي؟ لا الحين ادق على الشرطه واخليهم يجيبوني. ليش بيك تطقها مثل ما طقتني؟ ترى انا برد علشانه، اما انت وبنتك ما اقدر اشوفكم ولا دقيقه بعد. انا شالع قلبي غير هالحب، وانا هالكبر وانا احبه. مين ده؟ لا تأشر، نزل يدك يا جود. خرحت، ايش فيك؟ انت وين كنتي للحزن؟ رهيبة. كلمي خبيثة بس اصبر شوي. جود أنا أحبك. مشكلتش يعني أنا أحبك فيك.